ابو ملعون السبطونة على الصبح عكروت معكروت. رسالة من مستر تيك توك لنتنياهو، كلمتين وما في غيرهم، وقد عنزر من عنزره. ما خليتوا مستودع حشيشة إلا ما ضربتوه، ما خليتوا مطرح عملتوا فيها معارك إلا مطرح ما في حشيشة. الحشيشة عم توصل ريحتها بارود. ضربتوا الموسم اللي عندكم السبطونة تاعيته مال هيك عرصات. بدكم تعملوا مشاكل روحوا اعملوا مشاكل بجل التفاح، بجل النعناع، بالمشمش، بالوين ما كان، ما حدا يقرب على الحشيشة يا زلمة. لا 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 لا، لا خربتوا لنا بيوتنا يا زلمة، خربتوا لنا بيوتنا يا زلمة. عم تيجي عم تشعل السيجارة معلم، عم تطلع ريحتها بارود، بارود. ندخن شي طيب نحن. شعل السيجارة بتشعل تعمل بيت، بتشعل سريعة وصارت سريعة يا زلمة. في شي غلط. رسالة قد عنزر من عنزر، اعملوا مشاكل بعيد عن الحشيشة إذا بتريدوا. عليك عرصات معرصين على الصباح. ايه خلاص ابو عمر معصب عم ولا كلمة ولا حرف.